السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في القناة ديالكم عبد تك. اليوم ان شاء الله غادي نكملو السلسلة اللي بدينا ديال ترانسفورماتور، واليوم غادي نديرو واحد التلخيص ديال الدرس ديال ترانسفورماتور تريفازي. حاولت ما امكن نلخص الدرس حيتاش ترانسفورماتور تريفازي فيه بزاف ما يتقال، ونبداو على بركة الله. اذا شنو هو ترانسفورماتور تريفازي؟ إذا ترانسفورماتور تريفازي ما هو إلا ان ايكيفالون ديال تروا ديال لي ترانسفورماتور مونوفازي، كيما شفنا في ترانسفورماتور بارفي والريال اللي شفنا في الدرس اللي فات. يعني بحال خدينا ترانسفورماتور تريفازي، بحال خدينا ثلاثة د الانواع اولا ثلاثة ديال لي ترانسفورماتور مونوفازي كيشكلوا لينا واحد ترانسفورماتور تريفازي كما كتشوفوا هنايا. هذا هو الشكل تقريبا ديالو. في الداخل ديال الترانسفورماتور غنلقاو لو سيركوي مانيتيك، هو هذا اللي كتشوفوا على شكل 8 مقلوبه، وعندنا لونغولمون ديال البريمير هما هاد ثلاثه، الا و بي و سي، وعندنا لونغولمون ديال السكوندير، الأ صغيرة والبي صغيرة والسي صغيرة. هاد لابارتي كاملة يعني الأ كبيرة والأ صغيرة كتسمى الكولون. يعني هادي كتسمى اون كولون، يعني لا بروميير كولون، لا دوزيام كولون و لا تخوازيام كولون. الوغ لا بلاك ابور ديال لو ترانسفورماتور تريفازي كتكون على الشكل التالي. الوغ هنايا هاد ا بي سي و ان الا كان نوتر، هاد ا و بي و سي كيعنيو لونطري، يعني البريمير ديال الترانسفورماتور، وغالبا كيكونوا هما اللي كيشكلوا لينا لونطري ديال لا هوت طونسيون. اما بالنسبه ل ا و بي و سي صغيره، يعني السورتي ديال الترانسفورماتور، يعني كيشكلوا لينا غالبا لا باز طونسيون. يعني هنا كندخلو لاليمونطاسيون ديالنا لا هوت طونسيون باغ اكزومبل، وكتخرج هنايا لا باز طونسيون كيما عندنا في هذا ليكزومبل. اذا الحاجه اللي نعقلوا عليها هو ا كبيره و بي كبيره و سي صغير و سي كبيره كتعني لا هوت طونسيون، و ا صغيره و بي صغيره و سي صغيره كتعني لا باز طونسيون. دابا ندوزو لي كوبلاج ديال لي زونغولمون ديال ترانسفورماتور. اذا لو كوبلاج كيكون عندنا لو كوبلاج في البريمير وكذلك في السكوندير. الكوبلاج في البريمير يمكن نكوبليو على عن طريق جوج طرق، يا اما في ليطوال يا اما تريونغل. يعني ممكن نكوبليو البريمير اما في ليطوال كما كتشوفوا هنايا في ليطوال، وكان شيرو ليه ب ايكغيك كبيره، وهنايا هذا هو لو كوبلاج ايطوال. يعني كنجمعوا لي سورتي ديال لي زامبيدونس ديالنا كاملين في واحد لو بوين او. اما وكذلك بالنسبه للتريونغل، التريونغل يعني البريمير يمكن لينا نكوبليه حتى بالتريونغل، وكنرمزوا ليه بالدي كبيره يعني في البريمير. خصكم تعقلوا حيت كاين الفرق ما بين البريمير والسكوندير. في التريونغل هذا هو لو كوبلاج تريونغل ديال البريمير كيكون على هذا الشكل، واحد كيعطي الاخر، يعني الامبيدونس ا كيعطي البي وبي كيعطي السي، والسي كيعاود يرجع يعطي الا، يعني وهكذا كيتشكل عندنا واحد تريونغل. هنايا في ليطوال كيتشكل عندنا واحد النجمه، يعني واحد ليطوال. بالنسبه للسكوندير كيكونوا عندنا ثلاثه ديال لي كوبلاج اللي ممكن نديروهم. يعني يمكن يكون عندنا لو كوبلاج ايطوال كما شفنا في البريمير، ولكن هنايا كتشوفوا هنايا في لا طونسيون هنايا كتكون خارجه، يعني فورنينا لا طونسيون ليتيليزاسيون، يعني عطيناها ليتيليزاسيون. هنا في الايطوال ديال السكوندير كنشيرو ليه بايكغيك صغيره، ماشي بحال البريمير ايكغيك كبيره. وهنايا
ال A و ال B و C صغيرة، وهنا الكوبلاج إطوال راه معروف. بالنسبة للتريونغل كنشكيلو ليه ب D، ب D صغيرة ماشي بحال D كبيرة كيما شفنا في البريمير دابا. وكذلك حتى هو لي زامبيدونس، كل امبيدونس كنربطوه بالاخر، A مربوط ب B و B مربوط ب C و C مربوط ب A. هذا هو لو كوبلاج تريونغل. وهنايا هي لا طونسيون يو ا سي، يعني واخدة من لا فليش غادية ل A وجاية منين جاية من C. وهنايا يو ا، يعني يو ا هاد لو بوان هادي ممكن نسميوها نوتر، يعني ممكن يكون عندنا واحد نوتر هنايا ارتيفيسيال. هنايا بالنسبة لو كورون مهم هاد القضية ديال لو كورون، حيتاش هنايا في لو كوبلاج ايطوال لو كورون دو لين يعني اي هو لو كورون جي اللي داخل لامبيدونس، العكس ديال لو كوبلاج تريونغل. لو كوبلاج تريونغل يعني الكورون اي اللي داخل الكورون اي دو لين ما كيساويش الكورون اللي داخل لامبيدونس، حيتاش هنا الا كان جاي هنا اي غادي يتفرق هنايا على هاد لامبيدونس وغادي يمشي عاوتاني لهاد لامبيدونس. يعني هنا هاد جي، يعني هنايا اي كيساوي جي، يعني الكورون اللي داخل لامبيدونس الراسين ديال 3. وهاد القضيه غادي نحتاجوها بزاف في الكالكيل. الور دابا ندوزو لو كوبلاج الاخر اللي هو زيكزاك. زيكزاك هو بحال قلنا كوبلاج فيه ليطوال و تريونغل مخلطين بجوج، يعني شدينا واحد لامبيدونس وقسمناه على جوج، كما كتشوفوا. وهنايا هاد الثلاثه التحتانيين كوبليناهم بالتريونغل كما كتشوفوا، ها هو لا عاطي البي والبي عاطي السي والسي ها هو عاطي الأ. والثلاثه اللي الفوق كوبليناهم جمعناهم بليطوال، ها هما مجموعين كاملين في واحد لو بوان نو، وها هو لو نوتر هنايا خارج كما كتشوفوا. هنايا هادي نومبر دو سيغ دو، حيتاش شدينا واحد لامبيدونس وقسمناه على جوج. هذا لو كوبلاج زيكزاك كيتستعمل في السكوندير كما شفنا، وكذلك كنستعملوه فاش كيكون عندنا شي سيستيم ديزيكيليبري باش نيكيليبريوه، كنستعملو هاد لو كوبلاج زيكزاك على دي زامبيدونس. الور دابا غادي ندوزو لو رابور دو ترانسفورماسيون. لو رابور دو ترانسفورماسيون عندنا جوج الانواع ديال لي رابور دو ترانسفورماسيون، يعني عندنا لو رابور دو ترانسفورماسيون با كولون وكيتسمى كذلك فاز فاز، يعني جوست في واحد الفاز، يعني بحال خدينا واحد ترانسفورماتور مونوفازي. العلاقه ديال هذا ترانسفورماتور با فاز فاز او با كولون كيتسمى هي ام كتساوي ان 2 سور ان 1 وكتساوي في 2 0 سور في 1. عقلوا مزيان، في 2 0 يعني لا طونسيون ا فيد، ماشي لا طونسيون نومينال ديال السكوندير، يعني ا فيد هنايا. اما بالنسبه للرابور اندستريال هو ام اي كيساوي اي دو 0، يعني هذه لا طونسيون كومبوزي اي دو 0 ا فيد، يعني طونسيون كومبوزي ا فيد في السكوندير مقسوم على يو 1 طونسيون كومبوزي في البريمير، يعني يو 1 نومينال. وهنايا طونسيون سامبل، يعني هنايا هذا الرابور دو ترانسفورماسيون حتى هو مهم بزاف. اذا كما قلنا هنايا في هي طونسيون سامبل، يو هي طونسيون كومبوزي، والعلاقه اللي ما بيناتهم هي اي دو 0 كتساوي في دو 0 فوا الراسين دو 3، وكذلك هنا يو 1 كتساوي الراسين دو 3 فوا في 1. دابا ندوزو لانديس اورير، حتى هو واحد البارامتر مهم بزاف في لو ترانسفورماتور تريفازي وكيركزوا عليه بزاف ومهم. اذا l'indice horaire هو le déphasage existant entre une tension primaire quelconque et la tension secondaire correspondant V1N et V1N، يعني V1N كبيرة و V1N صغيرة par exemple est toujours un multiple de 30 degrés. نجيو غنفهمو هذا لانديس اورير هنايا
اذا هذا هو لا بلاك ابورن ديال الترانسفورماتور. هاد لانديس اورير هو الديفازاج اللي كاين عندنا ما بين البريمير والسكوندير. ها هو البريمير ديال لا هوت طونسيون هو ا، والسكوندير ديال لا باز طونسيون هو ا صغيره. اذا هاد لانديس اورير هو داك الديفازاج، يعني هو واحد لونغل اللي كتكون ما بين ديال لا طونسيون اللي كتكون ما بين الطونسيون ديال البريمير والطونسيون ديال السكوندير. وكل اونغل كيتحسبوا بهاد الساعه، يعني تماما مثل عقارب الساعه. كل واحد ساعه كتساوي 30 دوغري، يعني هي بي على 6 كما كتشوف. يعني الا كان الديفازاج ما بين الطونسيون ديال البريمير والسكوندير مثلا هو واحد، يعني غيكون هنايا، يعني غتكون بليس 30، يعني هاد لا فليش ديال في ا ان غيكون هنايا، والفليش الصغيره ديال في ا ان غتكون هنايا جهه واحد. ولكن بما انه هذا ليكزومبل اللي عندنا هنايا هو في ا ان، يعني غاديه جهه 12 كما كتشوفوا، وفي ا ان صغيره غاديه جهه 11، يعني اي ان كيساوي 11 بي على 6. هاد لانديس اورير مهم بزاف كما قلت. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. مثلا غادي يجي غيقول لك مثلا كنت كان هاد الفلاش الصغير هنايا في جهه 3، يعني غادي يكون اي ان هو 3 بي على 6. ديما اول حاجه كنرسموها هي ديال البريمير، وتوجور كيكون غادي للفوق هنايا جهه 12، يعني ديال لا طونسيون الكبير كيكون ديما غادي جهه 12، وهذا الصغير هو اللي كيحدد لينا الوقت اولا داك الديفازاج الى بغينا نقولوا. هنا غادي نشوفوا دي زيكزامبل باش تفهموا مزيان هاد لانديس اورير. الور غادي ندوزو هنا لي كوبلاج اوزيال دي ترانسفورماتور تريفازي. يعني هنا غنشوفوا بعض لي كوبلاج اللي كيتستعملوا بزاف في الترانسفورماتور تريفازي. مثلا عندنا هنايا دي ايكغيك 5. هاد الدي اشنو كتعني؟ الدي اشنو كتعني؟ هاد الدي كتعني ان البريمير كوبلي اون تريونغل. ايكغيك صغيره كتعني ان السكوندير مكوبلي اون ايطوال. هاد 5 يعني لانديس اوريل كيساوي 5، يعني كيساوي 5 بي على 6. يعني كما كتشوفوا هنايا ها هو البريمير مكوبلي بالتريونغل، ها هو السكوندير مكوبلي بليطوال. اول حاجه يعني التريونغل، عندنا التريونغل في البريمير غنجي غنرسم مثلث بحيث ان نمشي بهذا الترتيب بعقارب الساعه. هنايا بي هنايا سي هنايا، يعني بي سي. دابا غنجي غادي نرسم إيكغيك 5، يعني إطوال وتكون غادية جهة الخمسة، يعني لا طونسيون ديال التريونغ ديال ليطوال خصها تكون غادية، الأ ديالها خصو يكون غادي عند الخمسة. ها هو كما كتشوفوا هنايا في هاد الشكل، الأ غادي عند الخمسة كاينة هنا، يعني 6 كاينة هنا. وكذلك كنرسمو هنايا واحد ليطوال، ماشي غنرسمو مثلث حيت عندنا هنايا إيكغيك، يعني خصنا نرسمو واحد ليطوال. وكيفاش كناخدو هادشي؟ يعني كناخدوه بالأ، يعني إلا مشينا من هنايا لونغ اللي كاينة دابا ما بين أ و أ هي 5 بي على 6. 5 بي على 6 هي هادي اللي حاولت نشير ليها هنايا. ندوزو ليكزومبل الثاني. هنايا عندنا الدي يعني خصنا نرسمو جوج ديال المثلثات، واحد المثلث كبير وواحد المثلث صغير. الدي في البريمير يعني هو التريونغل في البريمير والتريونغل في السكوندير، و 6 يعني دي 6، يعني الأ ديال الأول ديال المثلث الكبير غادي للفوق، ديما كنرسموه غادي للفوق، يعني بي سي. وهنايا هاد دي صغيرة 6، يعني الأ ديال 6 خصو يكون هابط جهة 6. ها هو الأ ديال 6 كما كتشوفوا جاي هابط جهة 6، وكنحترمو الترتيب بي سي. ندوزو ليكزومبل لاخر. دابا عندنا دي 0، يعني هادو غيكونوا اون فاز باينه. دي 0 يعني يجي تريونغل و لونغل هو 0، يعني غيكونوا اون فاز. ها هو الفوق وفوق منها نيت صغيره. دابا إيكغيك دي 5،
إكغيك دي 5 يعني خصنا نرسم واحد ليطوال كبيرة، ها هي ليطوال كبيرة ومحطوطة فيها الأ غادية للفوق أ بي سي، و دي 5 يعني واحد المثلث صغير والأ ديالو غادي جهة 5، ها هو واحد المثلث صغير والأ ديالو غادي جهة 5 كيما كتشوف. دابا ليكزومبل الآخر هو إكغيك 6 يعني إطوال 6. نرسمو ليطوال الأول الكبير ها هو والأ ديالو غادي للفوق يعني أ بي سي، والإطوال الصغيرة خصو يمشي الأ ديالو يكون غادي جهة 6 يعني ها هو الأ ديال ليطوال الصغيرة غادي جهة 6. ندوزو لآخر إكزومبل هو إكغيك دي 11. إكغيك دي 11 يعني البريمير بليطوال ها هو ليطوال ديال لا طونسيون يعني الكبير، و دي 11 يعني الأ ديال المثلث الصغير خصو يكون غادي عند 11، ها هو الأ ديال المثلث الصغير خصو يكون غادي عند 11. وكنمشيو بالترتيب بحال عقارب الساعة، 1 2 3 يعني أ بي سي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لانديس اورير حيتاش الاغلبيه كيكون لاقي فيه مشكل. دابا ندوزو هنايا قال لك لي كوبلاج لي بلي اوتيليزي سون. عندنا لو كوبلاج دي إيكغيك 11 utilisé comme élévateur de tension à la sortie دي سونترال إلكتريك. يعني هاد لو كوبلاج الاخر دي إلكتريك دي إيكغيك 11 كنستعملوه في لي سونترال إلكتريك، يعني في لا برودكسيون إلكتريك كنديرو واحد ترانسفورماتور باش يطلع لينا لا طونسيون كيكون دي الكوبلاج ديالو كيكون البريمير مكوبلي بتريونغل والسكوندير مكوبلي بليطوال والانديس اورير هو 11. Le couplage YY0 employé comme abaisseur de tension entre un réseau haute tension B et un réseau haute tension A. يعني هنايا إلا بغينا نديرو واحد ترانسفورماتور ابيسور يعني كيهبط لينا لا طونسيون من ل اش تي بي ل اش تي ا، كنستعملو واحد ترانسفورماتور الكوبلاج ديالو هو إيكغيك 0. وكيما شفنا لانديس ديالو 0 يعني لا طونسيون غادي تكون اون فاز ما بين طونسيون ديال البريمير مع ديال السكوندير. إذا حاولت فقط انني نركز على الحوايج المهمين في الترانسفورماتور تريفازي، وجمعت لكم بعض العلاقات اللي غادي تحتاجوها في التمارين ومهمين بزاف. اذا هنا لي سي افيد ديتيرمين لي بيرت مانيتيك يعني لي بيرت فيغ est égal à P0 car les pertes primaires à vide est négligeable. هنا البيرت فيغ كيما شفنا في ترانسفورماتور ريال كيساوي هي البي 0. علاش؟ حيتاش عندنا لي بيرت جول في البريمير كيساوي هنايا حيتاش عندنا الترانسفورماتور تريفازي يعني 3 ار 1 اي 1 0 او كاري. الا حسبنا هاد لا بويسونس غنلقاوها صغيره بزاف مقارنه مع لا بويسونس ا فيد. ainsi que le rapport de transformation MI est égal à I de 0 sur U1. هنا ممكن نجبدو كذلك من لي سي افيد رابور دو ترانسفورماسيون اندستريال وكذلك باغ كولون اللي شفنا من قبل. لي سي اونكور سيركوي. دابا لي سي اونكور سيركوي اش كنجبدو منه؟ يعني بيرمي دو كالكولي لا ريزيستانس توتال RS ramenée dans chaque phase دي سكوندير. إذا هنايا كيما شفنا في ترانسفورماتور مونوفازي عندنا لقينا بلي بي ان سي سي كتساوي ار اس في اي دو سي سي او كاري. هنا لا غنلقاو هنا عندنا ترانسفورماتور تريفازي يعني بي ان سي سي كتساوي ار اس فوا 3 جي دو سي سي او كاري. هنا جي علاش درت هنايا جي؟ حيتاش ممكن الا كان السكوندير مكوبلي بليطوال يعني جي غتكون كتساوي هي اي، الا كان مكوبلي بتريونغل غتكون جي مختلفه على اي. اذا العلاقه ديال اراس هي بي ان سي سي مقسوم على 3 جي دو سي سي او كاري. العلاقه مهمه بزاف وكنحتاجوها ديما.
وكذلك le C encore circuit permet de calculer la réactance totale XS ramenée dans chaque phase du secondaire. Alors عندنا MV1CC est égal à ZS fois G2CC، يعني ZS كتساوي MV1CC مقسوم على G2CC. M هو الرابور دو ترانسفورماسيون فاز فاز، ماشي الاندستريال. وهنايا كيوقعوا بزاف ديال الدراري في هذا الخطا، هذا الخطا شائع في الترانسفورماتور تري فازي، وخصكم تردوا ليه البال مزيان. دونك غادي نلقاو ان اكس اس هي الراسين ديال زد اس او كاري موان ار اس او كاري، وحنا لقينا الاكس اس. هنا عندنا البي ان سي سي هي البيرت جول، هي نيت البيرت كويفغ كتساوي 3 فوا ار اس جي دو سي سي او كاري، كاغ لي بيرت فيغ اونكور سيركوي اي نيغليجابل. حيتاش هنا البيرت فير في لي سي اونكور سيركوي نيغليجابل، الور بي ان سي سي هي نيت البيرت كويفغ اولا البيرت جول كتساوي 3 ار اس جي دو سي سي او كاري. On déduire de ces deux essais la chute de tension aux bornes de chaque phase du secondaire. إذا هنا هاد لي سي اللي كنديروهم فقط في واحد لا فاز. هنا عندنا دلتا في دو إيتيغالا ار اس، هنا جي دو ماشي اي دو، ردو البال مزيان، جي دو كوس في دو بلس اكس اس جي دو سينوس في دو. هنايا هاد الغلط ديال لا شوت دو طونسيون تا هو كيوقع فيه بزاف ديال الدراري، حيتاش هنايا ما كيردوش البال. هنايا ضروري خصنا نستعملو جي دو ماشي اي دو، حيتاش ممكن السكوندير يكون مكوبلي بليطوال او تريونغل. دونك دلتا اي دو إيتيغال ا دلتا في دو الراسين دو 3، يعني لا شوت دو طونسيون، يعني لا شوت دو طونسيون كومبوزي كتساوي لا شوت دو طونسيون سامبل فوا راسين دو 3. هادي الا كان عندنا لو سكوندير كوبلي اون ايطوال، اما الا كان عندنا لو سكوندير كوبلي اون تريونغل فلا شوت دو طونسيون سامبل هي لا شوت دو طونسيون كومبوزي. دو هنايا غنلقاو بلي لا طونسيون اللي كاينه او بورن ديال لا شارج ديالنا هي لا طونسيون كومبوزي في لي سي ا فيد اي دو زيرو ناقص لا شوت دو طونسيون اللي غنلقاوها بهاد العلاقه هادي اولا هادي، يعني على حسب لو سكوندير كي داير عندنايا واش ايطوال او تريونغل. لو روندومون ديال الترانسفورماتور، دابا لو روندومون ما كاينش الاختلاف ما بينه مع ديال الترانسفورماتور مونفازي، يعني الان اولا لو روندومون هي البي 2 سيغ بي 1 إيتيغال بي 2 sur P2 plus les pertes cuivre plus les pertes fer. بقى واحد الحاجة أخيرة اللي ممكن نزيدوها في ترانسفورماتور تريفازي هما لي كونديسيون دو ميز اون باراليل دو ترانسفورماتور، يعني شنو هما الحوايج اللي خصنا نحترموهم إلا بغينا نديرو واحد جوج ديال لي ترانسفورماتور اون باراليل باش نطلعو لومبيراج اولا نطلعو لا طونسيون لشي سيكتور. الور لي كونديسيون اللي خصنا نحترمو هو ان لي دو ترانسفورماتور خصهم يكون عندهم لو ميم رابور دو ترانسفورماتور دو ترانسفورماسيون اندستريال، وكذلك لا ميم دو طونسيون دو كور سيركوي، يعني ديك يو 1 سي سي خصها تكون حتى هي عندهم بحال بحال، وكذلك لو ميم غروب d'aindice horaire، وكذلك لو ميم طونسيون او لا ميم طونسيون d'alimentation، ويكون عندهم الراكوردمون كوريكت دي بورن دي زونطري او سورتي، يعني لي بورن ديال البريمير نكونوا محترمين الترتيب ا بي سي، وكذلك ا بريم بي بريم سي بريم، وكذلك بالنسبه للسورتي يعني ا صغيره بي صغيره سي صغيره، و ا بريم صغيره بي بريم صغيره و سي بريم صغيره، كما شفنا في داك لا بلاك ا بورن ديال الترانسفورماتور.
كنتمنى ان الشرح يكون في المستوى تكونوا استوعبتوا هاد ولو شويه في الترانسفورماتور تريفازي، حيتاش فيه بزاف ما يتقال. وهكذا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نديرو فيه واحد ليكزيرسيس على الترانسفورماتور تريفازي. وما تنساوش تشجعونا بالاشتراك ديالكم والبارطاج باش الجميع يستافد. وإلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.